السلام عليكم. اليوم حنبدو حلقة جديدة من تدريب داخل الصيدلية، وحناخدوا مجموعة من الأدوية، مجموعة جديدة اللي هي أدوية الكحة. طبعا كيف ما عارفين إن الكحة تنقسم إلى نوعين، يعني عندنا كحة جافة وعندنا كحة مليانة. برودكتيف كف يعني كحة مليانة، والدراي كف اللي هي الكحة الجافة. طبعا ضروري لأن في بعض الأدوية تعطى او تي سي داخل الصيدلية، فضروري تسأل البيشنت متاعك هل الكحة هذه مليانة أم الكحة هذه فارغة، وعلى ذلك حتعطي الدواء المناسب. طبعا قسمناهم كما تشبحوا إلى عائلات أو مجموعات باش يسهل الحفظ متاعهم. وحنبدو بأول مجموعة اللي هي مجموعة الميوكوليتكس المذيبة للبلغم. عندنا فيهم 3 أو 4 أدوية. أول دواء حيصادفك ويقابلك داخل الصيدلية اللي هو البايسولفون، هذا مشهور جدا. طبعا التركيبة متاعه عبارة عن بروموهوكسين، هذا هو البايسولفون. طبعا هنا الشركة الأصلية، الشركة المصنعة هي شركة ألمانية. بعد عنا اللي هو الميوكوسولفين، طبعا التركيبة متاعه أمبروكسول، يعتبر من عائلة الميوكوليتكس، يعني مذيب للبلغم في نفس الوقت لي انتي انفلاماتوري افكت حاجة بسيطة. طبعا عندنا نفس الشيء هنا الميوكولايت، شركة إماراتية، حتى هو يجيب الاسم نفس الشيء. وعندنا الدريل يعتبر اكسبكترانس، يعني طارد للبلغم، مش مذيب للبلغم، يعتبر طارد للبلغم. طبعا في منهم نفس الشيء، مثلا البايسلفون هنا في منه دروب تنعطى للأطفال. عندنا سشت هنا يجيب الاسم الاسيتايل سيستين، حتى يعتبر مذيب للبلغم. هيك حنكون كملنا أول مجموعة اللي هي مجموعة الميوكوليتكس. حنمشي لتاني مجموعة اللي هي الأنتي هيستامين. الأنتي هيستامين كيف ما واضح هنا في الصورة، هذه مجموعة الأنتي هيستامين. طبعا طريقة خدمتها أنها بتدير انهبيشن للإريتاش اللي صاير للبرونكايتس، يعني التحسس اللي صاير برونكايتس، وبالتالي حتنحي الكف. طبعا في منهم أسماء تجارية عديدة، بس اللي يهمنا منهم اللي هو الأميدرامين. طبعا كيف ما هو الاسم على التركيب متاع الأميدرامين. طبعا الأميدرامين في منه اكسبكترانس يعني طارد للبلغم، وفي منه يمشي مع الكحة الجافة. طبعا ميزة الدواء هذا انه هو بيجي شوجر فري، يعني يمشي مع جماعة السكر. عندنا نفس الشيء السيدوفان، يعتبر انتي هيستامينيك، حتى هو ينعطى في حالات الكحة وينعطى في حالات الاحتقان، في نفس الوقت ينعطى حتى في حالات الزكام لأنه هو دي كونجستنت. سيدوفان، أميدرامين، أميدرامين عادي، أميدرامين اكسبكترانس، في منها أميدرامين للأطفال طبعا، بيدياتريكس. هذه هي مجموعة الأنتي هيستامين. بعد مجموعة الأنتي هيستامين عندنا الأنتي تصف، طبعا هذه مهدئات الكحة. عندنا منها مجموعة حتية، وعندنا منها صنفين 3. أول صنف كيف ما واضح هنا هو نيو كودايين، يجيب الاسم هذا. طبعا نيو كودايين يشتغل سنترالي، يشتغل على الكف سنتر، وبالتالي يهدي الكحة. عندنا السينيكود حتى هو نفس الشيء، الاسم مشهور. طبعا التركيبة متاعه عبارة عن بيوتاميرات ستريت، هذه هي التركيبة متاعه. تعتبر هذه المجموعة كلها هي أنتي تصف. نيو كودايين، برومو كودايين طبعا شركة إيطالية، سينيكود، في منها سينيكود طبعا دروب تنعطى للأطفال. هذه كلها تعتبر مجموعة أنتي تصف. طبعا في نفس الشيء كومباينيشن، يعني أدوية بتجي كومباينيشن فيها أنتي تصف وفيها اكسبكترانس مثلا، أو فيها ميوكوليتيك وفي نفس الشيء اكسبكترانس. مثلا عندنا الفاركوسولفين هنا عبارة عن 3 تركيبات. الأمبروكسول كيف ما قلنا وكيف ما عرفنا اللي هو ميوكوسولفين، يعتبر من مجموعة الميوكوليتيكس. في نفس الوقت التركيبة الثانية اللي هي الجوي فينيزين، تعتبر هذه التركيبة اكسبكترانس. واخر تركيبة اللي هي التيوفيلين، يعتبر برونكو دايليتر. هذا اذا 3 تركيبات، مذيب للبلغم، طارد للبلغم، وفي نفس الوقت برونكو دايليتر موسع للشعب الهوية، يجي في اسم فاركوسولفين. طبعا هنا الشركة مصرية،
عندنا التوسكان حتى هو نفس الشيء، تركيبات، يمشي كطارد للبلغم ومهدي للسعال، مزيل للاحتقان في نفس الشيء. هذا يجيب النكهة طبعا للأطفال. عندنا الأوبليك يعتبر أنتي تاسف أو إكسبكترانس، يعني يخدم خدمتين، يهدي في نفس الوقت السعال في نفس الوقت يعتبر طارد للبلغم. هذه هي المجموعة اللي ممكن تقابلك في الصيدلية، تعتبر مجموعة كومباينيشن. طبعا في أدوية أخرى نفس الشيء تستخدم في الكحة الجافة زي البيكتو 6، في منها أطفال وفي منها نيونيت وفي منها أدلت. نفس الشيء عندنا الأكتيفيد هنا عبارة عن عادة يكون تركيبة 3 تركيبات كيف ما واضح هنا في الصورة، ترايبرولين، وعندك سودو فينيدرامين، وعادة لو كان هو اكسبكترانس حنضيفه عليه المادة اللي اتكلمنا عليها قبل شوي اللي هي الجوي فينيزين. طبعا هنا باسم اكتيفيد، هذه شركة مصرية. هذا الاكسبكترانس يعتبر طارد للبلغم، وهذا اللي هو ينعطى في حالات إذا كان في سعال، إذا كان في زكام، وفي نفس الوقت في الكحة الجافة. طبعا هذه الشركة مصرية أكتيفيد. نفس الشيء بالتمام اللي هو الترايفيد، غير هذا شركة أردنية، في منا اكسبكترانس وفي منا سيراب عادي. طبعا نفس الشيء نستخدمه في العيلة هذه اللي هي عيلة ديكساميتازون، نستخدمه فيها في الكحة الجافة، ويعتبر مضاد للحساسية، ينعطى في حالات الحساسية، في نفس الوقت ينعطى في الالتهابات، نستخدمه فيه في حالات الكحة الجافة. طبعا في منها 3 أدوية معروفة جدا اللي هو الأوراديكسون، وعندك الأورازون، وعندك الديكسافين. طبعا هذا الدواء مشهور جدا ويوصفوا فيه هلبة في روشتات كيف ما واضح هنا في الصورة. هذا هو الديكسافين، عبارة عن ديكساميتازون بس ضايفين عليه كلوروم فينيرامين. يفضل الزايلون عبارة عن بريديسينولون. هذو 3 يعتبروا من عيلة الكورتيزون. هذا عبارة عن تركيبة ديكساميتازون، بس الزايلون يختلف عليهم ان تركيبته بريدنيسيلون. هذه هي المجموعة كلها تستخدم في الدراي كف. طبعا هنا عندنا المجموعة متاع الكومبينيشن، عندنا الانتي تصف، في نفس الوقت عندنا الانتي هيستامين، واول مجموعة بدينا بها اللي هي ميوكوليتيك. تفضل عندنا مجموعة واحدة بس اللي هي انتي تصف اوف بلانت اوريجين. طبعا الادوية هذه تعتبر ادوية كيف ما نقولوا تركيبتها طبيعية، يعني تركيبتها هيربل اللي هي اعشاب. عندنا منها مجموعة مشهورة جدا مثلا زي الهيديليكس. طبعا الأدوية هذه تنعطى عادة في الأطفال الحديثي الولادة، مثلا في الناس اللي عند دايابيتك، يعني الناس اللي عندهم سكر، في الناس اللي عندهم مشاكل في الكبد وفي الكلى. تعتبر أدوية آمنة حتى أثناء الحمل، فاستخداماتها متعددة. عندنا مثلا أول نوع اللي هنا اللي هو الهيديليكس، هذه شركة ألمانية معروفة. طبعا عندنا الهيدرال هنا، هذا صنف أردني يجي في روشتة باسم هيدرال نفس الشيء. عندنا الأسبكتون جيرمن يعني ألماني، وعندنا البلاب حتى هو مشهور جدا الشرب، وهذا تعتبر شركة أردنية هذه. نفس الشيء الأسبكتون مثلا في منها أورال دروب تنعطى مثلا للأطفال. الهيدرال نفس الشيء. في شركة أخرى حتى هي مشهورة باسم البروسبان. هذه كلها أدوية تعتبر تركيبتها طبيعية، بالإضافة مثلا هنا عندنا البلسم نفس الشيء تعطى للأطفال، وتعطى في نفس الوقت مثلا للحوامل، وتعطى للناس اللي عندها مشاكل في الكبد وفي الكلى. هيك نكونوا كملنا كل الأدوية الموجودة وأشهر الأدوية الموجودة داخل الصيدلية واللي تخص الكحة. حنمر عليهم سريع. عندنا مثلا هنا الميوكوليتكس عبارة عن بايسولفون وميوكوسولفون وميوكولايت، وعندنا دريل يعتبر اكسبكترانس، الأميدرامين في منا اكسبكترانس وفي منا عادي، كل هذا انتي هيستامين. السيدوفان نفس الشيء. عندنا الانتي تصف، عندنا منهم صنفين اللي هما النيو كودايين، مرات يجي باسم برومو كودايين، السينيكود. عندنا كومبينيشن زي الفاركوسولفين والتوسكان والاوبليكس. عندنا البيكتو 6 نفس الشيء، عبارة عن تركيب داخل فيها كودايين. عندنا الاكتيفيد تكلمنا عليه، هو نفس الترايفيد بس اختلاف شركات. نفس الشيء عندنا المجموعة هذه اللي تحتوي على كورتيزول، منها الأوراديكسون الأورازون والديكسافين.
والزايلون. إن شاء الله نكونوا غطينا كل الأدوية الموجودة داخل الصيدلية. طبعا الأدوية الخاصة بالكحة استنونا في حلقة جديدة ومجموعة جديدة من الأدوية. بالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.